سلام ترى كاب ساتلايت تلفزيون إريساتيب صعقوم كبرات تقاتلتنا نلوم حموس 25 سنة قدش عن 26 زدنا لكم زينات شعب وقربي وفلما قن أرستاتو منقد لو دقتاچوم የራሱ አስተዋጽኦ አድርጓል። مسرح بمسرات منقست إرترا أب مدخام إثيوبيا استمسرته مخانو تقليتو ديمقراسياوي ودب عفان كيح بحري ناب قدماء مينستر إثيوبيا دبدابي الإخو حيلتات مكلغان إثيوبيا 330 عطقات فانو 5 قتل قليتو مراحي سودانين حلافي سليا دبوب سودانين أب قداي تستا دوباتا ديبوم زتيوم إسرائيل أبي يمن تكايدو سرحيتات والاوي مدبات يدالو خمزلو تقليتو بونتلاند فيدرالاوي منقست سوماليا عليتاو قونتين نرقاسي يعلم اللو خطب الكسيسا مسرح من مسرات منقست إرترا إثيوبيا أم مدخامن مدفعان استمسرته من بارو أما خارق قدماء مينستر قديات مبرق أفريقيا زخونة جيتاتشو ردا قليتو جيتاتشو لزيز قلته بكوليج مكلغال هاجر إثيوبيا أب زدالو عمتاوي وعلى هاجراوي دحنته أبز اسمعوا مدلا مخانو مع كنات زينا إثيوبيا حبيرن أزي مستر زي كونس بهزب زفلت مخانو زقلته جيتاتشو نيرترا ناب مقسقاس ناس الناس مرحو حيلتات إثيوبيا خداهم وازدليو حيلتات مخانوم الزخاخيرو هلاوي منقستاونت إرترا وترو مسمدغام إثيوبيا استأساسر مخانو أملكيتو منقست إرترا أب إثيوبيا أعنوت حيلتات بموداب أب إثيوبيا زخونة يخون زي مرقان خفتارن كهلون كسرح خمس سنحن بزد ما نهزت إثيوبيا أب حدقا خأتو مسنحو قليتو نسو بموساق إثيوبيا وين أبتهاجر زلو قلتات تخرت بمقبار كسرحو خمس قبؤم الزخاخيرو ديمقراسياوي ودب عفر كيح بحري RSADO بقدماء مينستر أبي زمرح سلف بالتقلنا أب 2026 إثيوبيا شاوعي هاجراوي مرجع عوت بمزقابو أنا بقدماء مينستر دكتور أبي أحمد أمرارحان أبالات سلفي بالتقلنا ب 24 سنة 2026 ينقع حقوسكم من أختي اللي يخو بقدماء مينستر أبي أحمد زمرح سلف بالتقلنا أبز قربا معلتات علاو زخونة بهاجراوي بورد مرجعنا بمودة وسعيتك ب 486 المنابر بايتو 438 بمحاسك مستعوته حبريتا مرجع بورد تهاجر أملكيتيو اتودب تحفشاوي سلاماوي مسرح مرجع من محدار سلف بالتقلنا أب قواماوي محدرا خزباوي تحتاتنتن تكالاوي تقنان زلو صنوع توفاينت زتصبارق مخانو قليتو اتي بأبو منبر ديمقراسياوي ودب كيح بحر عفار إبراهيم هارون استلأخ دبدا بين قدماء مينسترن نسوز مرحو سلفن أول حتى كمتي حدش منقستين مقام أب زدالو اللو زلو أوان أب ملا إثيوبيان كرنا أفريكان كتسالي سلام من رقاقان مدنفع حالنتن كهلو خسرحو كما ديمقراسياوي ودب عفار كيح بحر من نخبل قليسو سراويت مكرخال هاجر إثيوبيا أب ملا خلل أمحارة أبز كايرو وتهدلوا سرحيتات 330 مسفانو متأسسار زلوهم عطقات كم زقتل قليتو بمسرة مبرقاوي الزيت مالي زوجو مقلتي كاب 17 سنة كساب 23 سنة 2026 أب زوباتات السمين قجام معراب قجام أوي دبوب قندرن أبز تخايد سرحيتات 330 عطقات كموتو خلو كان أوتو بزحات عطقات جما 5 قصولن إدم كم زهبون حبيرو بتوساقي وشتاوي عطقات تباهيلو ما زتقلصو والكسبات كمستأصلو تمقلتي أملكيتو اتسرحيتات مسحيلتات ጸጥታ ተገልል በመተሐበባር ከምስተኻየደን ዕጡቃት ተሓቢኦ ሙሉ ከም ዝነበሩ ኣብ ዝእመነሉ ጫካታት ዕላማ ዝገበረ ምዃኑን ወተሃደራዊ ሰበስልጣን ገሊጾም እቲ ወፍሪ ነቶም ኣብ ጽንኩር ቦታታት ዓሪዶም ዝዋግኡ ዝነበሩ ዕጡቃትን ምፍራስ ተዋደደ ምንባሩ እውን እቶም ሰበስልጣን ሓቢሮም እቲ መግለፂ ወሲኹ ኣብቲ ስርሒት መዳፍዕ ሸጓጉጥ ተተኮስትን ካልኦት ሎጂስቲካዊ ቀረብን ሓዊስቱ ዝተፈላለዩ ኣጽዋራትን ናውትን ከም ዝተታሕዙ ጠቒሱ እቲ ዝተወስደ ዝተዋደደ መጥቃዕቲ ኣካል ናይቲ ኣብ ተኽልል መረጋጋእ ንምምላስ ዝግበር ዘሎ ሰፊሕ ጻዕርታት ምዃኑ እውን ኣረዲኡ ሓይልታት ፋኖ ግና ኣብ ልዕሊ ሓይልታት ምክልኻል ኢትዮጵያ ከቢድ ክሳራ ከም ዘውረዲኦም ዝምግቱ ተዓዘብቲ ድማ ብሰንኪቲ ኣብ መንጎ ክልቲኦም ወገናት ዝካየድ ዘሎ ግጭት ሰላምን ጸጥታን ተኽልል ተዘሪጉ ከም ዘሎ ይገልጹ እቲ ግጭት ናብ ጎረባብትን ካልኦት ሃገራትን ናይ ምስፋሕ ሓደጋ ክህልዎ ከም ዝኽእል እውን ይጠንቅቑ حلافي الأولوي بيت مخر السودان جنرال عبد الفتاح البرهان مس دايركتور أجلجلوت هجراوي دحنة جنوب السودان جنرال أكاك تونغ ألو تراخيبهم أبكلت أوي زمدنا الحبراوت تادوباتن أتوكيرهم كم زتي وتسابات يحبرو
لما حموس 25 سنة أب كارتوم أبستخيل أخيبا دايركتر حفشاوي سليا السودان جنرال أحمد إبراهيم مفادالون ترخيبو من بارو زوتو زلو تسابات يملكتو اتزته أبستفل على عورتات كلتا أو زمدناتات المعباين المعبالين حبراوي ربحاتات المقلقالين زحقزو من قدتات زتو كورا خمس نبرات تساب مع كنزين السون يحبر كلت يوم وقنات حبراوي تساتاوي متحببار المتنخار حبراوي دوب نموحاس قبر تعارين موخاد زحقزو ميلاتات هيبوم زت يوم اتزررب واناوي بدهوتات ستان مفتاحن حزب خلتيو هاجرات زلاقي مرققان من مزقابن زعلم مخانو تقليصو اتزررب قدم حجي اب منغو خلتيان قروا بتهاجرات استقبل العلوي درجات ستاوي متأسسار زحيل مخانو تنتنتي يقلصو مكتل ابو منبر الاولاوي بيت مخري مالك اقار بعسران شوعات تنترخ تشعل عسران شدشتن اب جبازو قبرو عودت مس بريزيدنت سالفا كيرن لعلوت سبا سلطان ستان اب قداي هاجراوي دحنتن حدحداوي من رققاء من العباي زحقزو اقابات الزتي من بارو زكريو سراويت إسرائيل أبي يمن داقماك جمبر نزخير مقطام يدالو خمزلون أنطار من قسقاس قجل حوتي زعلمة سرحيتاوي وطنات يحدثن داقما ينقاقحن كمزلو شانل 14 إسرائيل بعسران 4 سنة أبزو صوت صاب يحبر إزي سقومتي دحرتي أب قرب أوان بمنستر مكلخل إسرائيل كاتز زهابو مقلت خوينو أب العلم رحنة حوتي كتتاوي مفر راح زوت خوينو اتي مسحوت زلو حساب كفوت خوينو يقتل كم زلون واقوم دماغ خفولي أم كبلا تنكيقو من بارو يفلت بمسرة تتصبصاب تكالت إسرائيل أب يمن حدش سرحيتات نمجمار زغونا يقول بوليتيكاوي وسنة أب قمت بمتاو حدش وتهدلاوي استراتيجيتات يمحايش كم زلو زوتو تصبصابات يحبرو اتم عبالتات كاب دبوباوي شناخن منጭ سقاتات الممكات زحجز اقبابات ملاش المخابز تقالله مخانو صبصاب يمن اونلاين يحبر كاتز بتوسخي كونتا سرحت تفقيدو لمرحه حوتي بقطع علامان مقبار عدلات كله خمس اتنقيقو ازم عبالتات ابقي بحري دقس وطري ابز قتللو زل اوان بمخانو كبير سكفتاتات فطيرو خمزلو صبصابات يحبرو حوتي أبقازا إيران لبنانوسن تتصابعوتات تقتلو أبلعل إسرائيل أهقراوي مسمرات مراخبن بمسايلات سب ألبو نفرت المتقعة خكايد كم زخل يتنقق بخفيل رئيس ممحدار زغونة بونتلاند فيدرالاوي منقست الصوماليان أبقزاتها بزي حقاو منقدي أطوار نمتاون عليتاوي قونتين مبقاسن علمو يسرح اللو ختبل كم زخصصت تسبساب مع كنزينا قاروي يحبر النازي سعيبو دما مس فيدرالاوي منقست ركب زلوم أولات ستان سبا سلطان من بونتلاند خياتو وي أبو وشتي قزاتا كين كساقسو اقدا تنبير اللو مالو سبا سلطان بونتلاند فيدرالاوي منقستن 4 هاجرات وصان استاتفلو كبير استوادد وطن كمزلو افريقا مالو اتو وطن بوليتيكانياتاتن نبر سبا سلطان حويسو اوش تعدين زركبو وكلتي بمعتاق اب عليت استمركوس عقرقر نمبقاسن نتي خبابي نمهواخن زعلما يكتبن بونتلاند كسيسالا صوماليا زجمرتو وفري نتي ببريزيدنت سعيد عبد الله خديني زمرح من محدار نمفراسن مش مقادشو اب قداي مكففال سلطان القواماوي مقرباتن محدرها تن زغبر زلو قصالي مسححابات بوليتيكاوي مرغصي بونتلاندن مدخم زعلمه مخانو غابتا غزات زوصو زلو صبصبات يملكتو زينة عرفتي ولادت بريزيدنت إسياس أفورقي عرفن ولادت بريزيدنت إيرترا إسياس أفورقي زغونا ويزرو أدانش برخي بعسران كلتن سنة 20 شدشتن أم بل 9 شوعة عامة كم زعرفات صبصبات يحبرو اتي بمنقد وقعوي قد فيسبوك منستري زينا إيرترا لو محاموش 25 سنة استزدركها حابريتا خمز ملكتو سنة سرعات قبران بعسران 4 سنة بريزيدنت إسياس أفورقي حويسو سبا سلطان منقستي مرحتا هيمانوتن سدرابيتن أب استرخبلو أب كبابيس مرا أب زركب مكان مقابر تصولوت تفتصمو ويزرو أدانش أب شحن 929 أب كتما سمرا كببؤن أتو برخي ولد هوارياتن أديئن ويزرو مدهن سؤلون بستولد خوينن مبأتاوي تمرتن أب سكوالا فيتوريو كم استخطاتلان اتمربب حبريتا يقلت كبرات تغاتلتي لو محمد زبلنا يوم زيناتنا زوم كتكتاتلوهم زيصنعهم يمسلون يروم صباح بغالوت زيناتنا خسابن الراخب السسلنا يو نمني لكم